عسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة من محلاها قاعدة. اليوم باش ناخذ بخاطر fan من les fans متاعنا اللي بعث لي message، قال لي كيفاش نجم نتغلب على الغضب متاعي وكيفاش نجم نبعد على اي حاجة تنجم تغششني. هو الغضب احساس عادي جدا، احساس طبيعي انه الانسان يتعرض له. احنا ما نجموش نطلبوا من الناس انهم ما يغضبوش. نجم يصير لي موقف معين في الماضي ينرفزني، اذا يتعود لي حتى لو كان les conditions ماهمش هما بيدهم. تخيل ال colère متاعك كيما العاصفة اللي في السماء، قامت في fraction de seconde، ريحة قوية برشا تطير برشا، صحاب قاعد يتلم، الدنيا كحالت والشتاء تجبد خيتين من السماء. هذه عاصفة قوية برشا، كلات الأخضر واليابس.